السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم كيتيز؟ إن شاء الله تكونوا تمام. طبعا اليوم حقول لكم كيف تسووا قناة ناجحة والدعم يكون حلو وتطور في المونتاج. فقبل ما يبدأ الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وخليكم مع الفيديو. وطبعا أول شيء وأول نصيحة وهي إنه المونتاج يكون إنه المونتاج تقول كيف يا جست كيتي نخلي المونتاج احترافي. طبعا الحين راح أعلمكم. طبعا تكتبون في البحث في البحث في اليوتيوب تكتبون كيف أخلي مونتاجي يعني مونتاج محترف، وراح يطلع لكم جميع الشروحات. وطبعا أنا تعلمت منهم وما شاء الله تبارك الله، يعني ما شاء الله، يعني تعلمهم واضح وكمان منتجهم مرة يجنن. فكمان إنه ثاني نصيحة إنه الهجوم والكلام السلبي أو السب. طيب تقولين كيف يا جست كيتي يعني نتجنب السب، لأنه أول محتوى في قناتنا أول فيديو. طبعا مثلا أنت لو سويت قناة تمام على اليوتيوب وقلت يعني خلينا أبدأ يعني بدايات جديدة ويمكن يعني خليها لمستقبلي يكون كده حلو، تمام. سويتي مثلا فيديو فيها كده فعاليات، تمام. فجأة لجاك تعليقات سلبية، اللي يسبونك، اللي يسبون أهلك واللي كذا. طبعا لا تنزعجي نفسك ولي تقول خلاص أنا فقدت الأمل، خلاص أنا بعتزل ومدري إيش. حبيبتي لا تحتزلين، انت يعني لا تهتمين بقناتهم بتعليقاتهم، يعني اللي يقول لك اللي يسب أهلك ومدري إيش أعطيه إبلاغ وأخفاء. الإبلاغ إذا تبغين تعليق أو قناة تنحذف حطي 3 إبلاغات. إذا سب أهلك أو سبك سب قوي، بس إذا سبك سب عادة وقال لك يا قناتك مو بحلو أنت مدري إيش وأنت مدري إيش، سوي لقناة حرف وإبلاغ واحد وبس، كذا انتهينا وإخفاء. يعني لا تزعجين نفسك عشان ناس يعني يدمرونك. إذا أنت شفتي ناس إنهم قاعدين يدمرونك ولا قاعدين يقولون في التعليقات كلام سلبي، فهذا يعني إنك أنت داخل باب النجاح ومخيرانين منك ومن محتواك الحلو. it's okay. خلونا ننتقل للنصيحة اللي بعدها، الاعتزال. حبيبتي تفكرين بشيء اسمه اعتزال. إذا تقول جست كيت أنا فقدت الأمل أبغى أعتزل، يعني خلاص الناس صاروا يكرهوني، يعني قناتي أنا شغفي يعني راح مني، دعمي كله راح مني. حبيبتي تقولين كذا، واللي تنشوف فيديو تقول خلاص يا متابعين أنا بعتزل وأنا لأنه دعم كذا مو حلو. حبيبتي إذا ترى هذا مقدر ومكتوب من عند الله سبحانه وتعالى.